يا سلطان بن وسام ما عنك مجناب، أبا قابلك وطق راسك براسي. الله. يا زيد العضيلة لا تدور للانشاب، زمان السياسة فيه خلك سياسي. ليا ماتت الحية وطلع على الداب، يا ابو زيد خلك شاعر داب له ماسي. هي ألا يا عيتي بكل شيء له أسباب، وأنا شاعر في كل ما قاف حماسي. تعبنا نجامل لين سويت ورهاب، وطولت حسك مع طول الحساسي. ولا يا مطير اصحابنا نجمكم غاب، عسى باسمكم كرسي ما بين الكراسي. اي سمعتوا كلامه يا طويلين اهل اشناب، يقوس البحر مار البحر ما يقاسيه. ما غابت نجوم مطير والراس ما شاب، لكن نفرقوا بين الذهب والنحاسي. الله لا يوفق ابليسك. تتوبى لا وادم غير سلطان ما تاب، وبذكر لن كان غافي وناسي. أنا ما تحير بين أبو زايد وذياب، لكن الصحيح الكل واحد لباسي. وردتوا رويتوا باقي الناس هياب، وابو زايد في شقرايك ادته كاسي. رقاب ترى العازمي معروف ما هو دماسي. تقرب لك حزب. درست الدراسة في المحيط الدراسي. أبو قلب أسود ما حسبنا له حساب، كسبنا الفخر وابليس قاطع وخاسي. بغيت اشتري لك بشت وشماغ وثياب، لكن المصيبة في اختلاف الجناسي. لا والله غلب كل وقت والوقت غلاب.